بسم الله نشد الرحال، لان اليوم عندنا سفر. قبل ما اروح للمطار جيت اليابا لاب، كانوا يسوون جيمر ice cream، جربتها كانت ممتازة. اجتمعت مع الموجودين وبلغتهم انه انا راح اسافر. دخلت مطبخ يابا اشيك على الفرن الجديد. صار عندنا فرنين، واحد فوق وواحد جوا، حتى نلحق على الطلبات. وانا طالع واحد من الشفات صاحني، عنده مشكلة. مشكلته كانت غريبة، يريد يرجع لبلده اجازه، بس دولته مانعته الا بشروط معينة يلا يرجع. غريب. تكلمت مع ال HR ووصيته يحل الموضوع ويسهل الامر. قبل ما اطلع تكلمت مع صبا، واللي هي هسه داخله يابا كمتدربه حتى تكمل شهر الطبخ مالتها. بعدها رحت صليت وانطلقت للمطار. وصلنا وقعدت في مكان اقرا به جزء من كتاب احياء علوم الدين، والقسم هذا حب الشهرة والجاه. يقول لك الجاه هو محبة المنزلة في قلوب الناس، وهذا يجعل الإنسان أسير لآراء الناس، يعيش ليرضيهم ولا يرضي الله. والله يبعدنا من حب الشهرة والجاه. بسم الله نركب الطيارة. بعد ساعتين وصلنا الرياض ونزلنا في مطار ملك خالد الدولي، وباستقبالنا كان زياد موجود. لك ها حجي زياد، شلونك حبيبي؟ الله يسلمك. بس وصلنا قال امشي اطعمك اطيب رز. الحمد لله اكلنا وبعدها رجعنا للفندق. خلص اليوم، تصبحون على خير.